اكبر كذبه كذبه وصدقناها ان محمد علي باشا هو اللي دخل القطن مصر، في حين ان القطن كان موجود من ايام رمسيس الثاني عصر الدوله الحديثه. اهو القطن. فمش عارفه هم قصدهم ان القطن اللي دخله محمد علي باشا هو طويل التيله ما كانش موجود، ولا هما الاثنين واحد؟ اصل انا ما اعرفش في الزراعات، يعني انا ما اعرفش في الحاجات الزراعيه، لكن انا اعرف ان كله قطن. طب في ناس هتسالني، طب ما دام القطن موجود ليه ما شفناهوش في اللبس بتاعهم؟ متهيألي كان موجود في اللبس بتاعهم بس انا ما شفتوش كتير، بس هما كانوا بيفضلوا الكتان. ليه يا نيرفانا كانوا بيفضلوا الكتان؟ لان الكتان اكثر صحه. الكتان لو تعرفوا فوائده مش هتلبسوا غيره، بجانب ان انا هتشل هنا في حاجه. تعالوا قولوا لي يا نيرفانا هتشتلي في ايه؟ تعالوا اقول لكم احنا ليه مش بنلبس كتان. انتوا عارفين ان الكتان نبات مصري 100%، يعني ما كانش فيه كتان في اي حته تانية غير في مصر، لان الكتان بيطلع من نبات البردي، ونبات البردي هو نبات مصري اصيل مش موجود في اي مناطق تانية غير مصر. ليه احنا مش بنلبس كتان؟ ليه؟ طيب في حاجه كمان عايزاكم تاخدوا بالكم منها، ايه هي؟ البرقوق المصري لونه احمر، ده من ايام المصريين القدماء عشان تكونوا عارفين. كان بيتعمل منه الايه؟ القراصيه، كان بيتنشف ويتعمل منه قراصيه. فبالتالي يا جماعه في حاجات كتير جدا مصري احنا ما نعرفش عنها حاجه خالص. هتلاحظوا ان اليومين دول بيحاولوا ان هم يدخلوا علينا نوع من انواع البرقوق اللي هو الاخضر ده. لا ده مش حلو، ملوش فوائد لينا، ده اللي ليه فوائد، لان اللون الاحمر في اي نوع من النبات بيقوي الدوره الدمويه. اوكي، فالبرقوق مصر. انت ليه نيرفانا بتقولي كده؟ لان انا تعبت بقى، تعبت من الناس اللي بيتخانقوا معانا على الخروب ويتخانقوا معانا على الكركديه ويتخانقوا معانا عن الحاجات دي، واحنا سايبين كل الاكلات بقى ما حدش بيتكلم عنها. لا نتكلم بقى، نتكلم عن نباتات المصر.